السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ رجعنا وياكم فيديو جديد وحلقة جديدة. هذا الفيديو عبارة عن فيديوهات مضحكة. اللي يضحك اول واحد راح يشرب، راح نحط مي، راح نشرب مي ونباوع على الفيديو. اللي يضحك اول واحد يبز المي هو الخسران. لا تنسون اللايك والاشتراك، تفعلون زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. حنا لايك بابا، حنبدأ بالفيديو. خلوكم ويانا الفيديو. راح اشرب اول مي، بسم الله. The Bluetooth. الفيديو الثاني وهم نشرب مي، بسم الله. هذا شايل رقية ويضحك. خلوكم ويا الفيديو. الفيديو الثالث هذا وخلوكم ويانا. يلا اشرب مي. انا هم اشرب مي، بسم الله. بس ايش تتمنى؟ تقضك صينية ما تمن عنبر وعليها فخذ ما طلع حرفي وقاشية ما دهن حر وخبز حار. شباب، هذا الفيديو الرابع. يلا راح نشرب مي، بسم الله. يلا خليكم ويانا. اريد مشاكل، انا ما عندي مانع امشي، بس ما بس مشاكل ما اريد اسوي، قوه هي بس اسوي مشاكل قبل. شباب، هذا الفيديو الخامس، خلوكم ويانا. انا ان من يمشي عبوري انه بلبس دشداشه شلون خيسه ابو يا ولد، هيك هيك يمشي. رجليه هيك. يلا شباب، هاي الفيديو السادس، يلا. خلوكم ويانا. خليكم. شباب، الضحك فول. شباب، انا فزت عليه هاي المره، ما بزيت المي، انا اللي فزت. خلوكم ويانا. هذا الفيديو السابع، خلوكم ويانا وراح نشرب مي. يا شباب، هذا الخير. اريد مشاكل، انا ما عندي مانع امشي، بس ما بس مشاكل ما اريد اسوي، قوه هي بس اسوي مشاكل قبل. ما ضحك هذولا. حطوا لايك واشتراك، تفعيل الجرس. عندنا نهاية الفيديو يا شباب، لا تنسون باللايك والاشتراك وتفعلون زر الجرس وحتى يوصلكم كل شيء جديد، واشترك بالقناة اذا ما مشترك، وشارك الفيديو لاصدقائك. يلا يا شباب، لا تنسون اللايك. باي باي.